ازيكم كلكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اهلا بيكم في قناة بيت مورو. يا ريت تعملوا لي لايك على الفيديو ده، عايزين نوصله لاكبر عدد من اللايكات، ودوسوا سبسكرايب او اشتراك في القناة علشان نكبر عيلتنا، عيلة بيت مورو. وشرفوني على صفحاتي على السوشيال ميديا، هتلاقوا لينكاتهم تحت الفيديو في صندوق الوصف. واوعوا تنسوا تفعلوا زرار الجرس لكل الاشعارات علشان يوصل لكم كل فيديو جديد انا بنزله. انا يوميا بنزل فيديو على القناة الساعة 6. تمام، فيا ريت تشرفوني كده بزرار الجرس عشان يوصلكوا كل حاجة انا بنزلها. وشكرا بجد لمتابعتكم. ويلا بينا نبتدي فيديو النهارده نعمل بقى وصفه شتويه جدا جدا، بتدفي في الشتاء ده رهيبه. تمام، زي السحلب كده، بس دي بقى تحفه لعشاق ايه السبايسي والحاجات دي، هي ايه الحلبسه. تمام، هنعمل النهارده حلبسه او حمص شام على حسب كل ايه محافظه بتسميها. هنعملها النهارده مع بعض باسهل طريقه، وطعمها زي اللي بنجيبها من العربيات بالظبط وانضف بكتير. اول حاجه بنجيب الكبه بتاعتنا الحلوه كده، لو ما عندكيش كبه مفيش مشاكل، بالمبشره هنحط طماطمايه متوسطه وبصلايه متوسطه. تمام، هنفرمهم كويس في الكبه، احط لهم بس شويه ميه صغيرين علشان يتفرموا. تمام، شويه ميه صغيرين خالص قد 3 4 معالق. تمام، وهبتدي بقى اشغل الكبه بتاعتي يتفرموا كويس جدا. شايفين يعني ايه آه درجه الفرم. انا عايزه افرمهم كويس، وانا في الوقت ده حطيت ميه تغلي على النار. تمام، في حله حطي ميه تغلي على النار. واهم حاجه في حمص الشام او الحلبسه، الحمص اللي هتستخدميه تكوني نقعاه من قبلها بليله، يقعد 24 ساعه منقوع. تمام، عشان يستوي معاكي بسرعه. جيت هنا على النار الحله بتاعتي، حطيت فيها الميه، حط ميه زي ما انت عايزه. تمام، انا هعمل ربع كيلو حمص، حطيت عليه حله الميه دي، لان فعلا في الحلبسه الميه هي اللي بيبقى طعمها تحفه. ايه ده الحمص بتاعي. تمام، اللي نقعيه 24 ساعه عشان ما ياخدش وقت معايا في التسويه. اول ما الميه تغلي معايا، لازم الميه تغلي كويس زي كده. كده الميه غليت، هبتدي انزل بالحمص بتاعي. تمام، ما ينفعش تنزلي بالحمص والميه ما بتغليش، لان هو هياخد وقت كبير عقبال ما تغلي. تمام، كده كده الحمص لما بينزل على الميه بيقلل درجه حراره الميه، فبتبطل غليان ويبتدي يغلي من اول وجديد. فلو حطيناه الميه كمان ساقعه، ده هيطول مده التسويه. تمام، حطينا كده الحمص بتاعنا، وهستنى كده شويه الميه تبتدي تسخن تاني علشان اكمل الخطوات بتاعتي. تمام، مش هينفع احط خليط الطماطم والبصل دلوقتي، تسخن بس الميه شويه. تمام، انا وقفت الكاميرا وشغلتها تاني، المية سخنت معايا شوية. تمام، ابتديت احط بقى ايه الطماطم بتاعتي والبصل، بس انا حسيت ان الحلة صغيرة على الكلام ده عشان اتحرك براحتي في الحلة. فايه هعمل ايه؟ هجيب حلة اكبر وانقل الكلام ده فيها وارجع معاكم تاني. انا حسيت انا دايما لما بحب يعني اعمل وصفه او اعمل اكله، احب كده احس ان انا ايه براحتي في الحله، يعني في وسع من فوق علشان اقلب براحتي ما تقعش على البوتاجاز، لان انا ضد البوتاجاز انه يتوسخ بصراحه. يعني باخد بالي جدا من كده، لان البوتاجاز تنظيفه صعب وما بحبش شكله بصراحه وهو مش نظيف. دي بقى الهريسه بتاعتنا اللي عملناها على القناه، هريسه الشطه تحفه فظيعة في الحلبسة. تمام، شوية صغيرين، هي خلاص قربت تخلص، كان في شوية في البرطمان، حطيت شوية مية من الحلبسة ورجيتهم كده ونزلت بيهم. عارفين شطشطتها جدا مع انها شوية صغيرين، بس شطشط الحلبسة فظيعة. وصفة الهريسة هحطها لكم في لينك في صندوق الوصفة، هحط لكم اللينك بتاع الوصفة. تمام، هبتدي اقلب كده علشان خاطر الهريسة والطماطم والبصل كله يتقلب في بعضه. هبتدي بقى ايه احط ايه البهارات بتاعتي. تمام، اول حاجه هحط نص يعني نص ليمونيه. تمام، على فكره الليمون النص ليمونيه دي بس كده عشان تخلي لون الشوربه فاتح، و يعني تدي طعم كده بسيط، لكن طبعا احنا لما نيجي ناكل هنزود ليمون. حطيت شويه كمون ونبتدي نقلب.
انا هنا بقى ابتديت احس لا الحاجه دي ممكن تقع على البوتاجاز، فهبتدي بقى ايه انقلها لحله اكبر. تمام، هنقولها وارجع معاكم تاني. نقلتها كده لحله اكبر. تمام، هبتدي بقى اكمل الوصفه بتاعتي. هحط ايه دلوقتي؟ معلقه بابريكا. البابريكا دي عشان تحمر لون الشوربه شويه. تمام، اللي عنده الوان طعام يحط. وحطيت معلقه ملح. ده كل البهارات بتاعتي، يعني انا حطيت بابريكا وملح، والاول حطيت كمون وليمون. تمام، وطبعا الهريسه احنا عاملينها على القناه، تشوفوها. ودي معلقتين توم حطيتهم، والبصل والطماطم اللي فرمناهم في الاول. بس كده، قلبوا بقى الكلام ده كله في بعضه، وسيبوها بقى ايه تستوي على نار هاديه مع نفسها كده. تمام، وتاكلوا احلى حلبسه ممكن تاكلوها في حياتكم. بجد طلعت رهيبه جدا جدا وعجبت اللي كلها، بجد تحفه. دي لما غليت بصوا بقى لو في ريمة على الوش نحوشها. تمام، يلا بقى نقدمها مع بعض كده، هي تمام. وده شكلها بعد ما قدمتها، شايفين الجمال؟ تحفة بجد، جميلة جدا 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 ولذيذة. طعمها لذيذ، هتعجبكم جدا. جربوها بطريقتي، طريقة قناة بيتمارو، ويا رب تكونوا بتستفيدوا من كل حاجة أنا بقدمها. جربوا الوصفة دي، هتحسوا انكم واقفين عند أحلى عربية حلبسة في مصر كلها، بجد تحفة. وشكرا جدا لمتابعتكم، شكرا لكل حد بيكتب لي كومنت، على راسي والله كومنتاتكم ولايكاتكم. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، وهجيب لكم ان شاء الله وصفات جديدة جدا قريب. مع الف سلامة.